ليه معلم؟ شو بدك؟ معلم. شو؟ ما تخبر حدا. قل لي. هذا المفصل. ايه شو بو؟ بدك تقلعه من الشغل. ليش؟ شو هذا شغله ما عم يعجبني، هذا بطيء كثير. ايه. بجيب لك خويي شاطر بشتغل قده مرتين، بقص قصتين قصتين مع بعض. انتهت كلامك؟ اتكلم بقص لك موديلين موديلين مع بعضهم. والله. يلا خلص بكره بنوافق. طيب بس انا ما حكيت لك شيء، انا بعدين بجيبه. لا هي الزلمه. حكي بيناتنا. Okay. 2000 years later. ابو ايه قل لي شو فيك؟ ابو يا عمر، امبارحة صاحب الشغل كان عم يحكي. شو كان عم يقول؟ شو كان عم يحكي؟ كان عم يحكي بده يوقفك، بده يجيب مفصل جديد. بشرفك بده يوقفني؟ ليه؟ والله كان عم بيقول انه انت بطيء كثير، وقال لي اذا في حوالي مفصل، ف قلت له في حوالي. لشو قلت له في؟ خي كنت جبت لك فروجه شاورما على وقت الغداء بتتوصى فيني عند المعلم. ابوه يا عمور، شو شايفني فساد ولك؟ شايفني طاقية براغي انا بفسد؟ قلت له في خويي معلم، قلت له هذا بشتغل سريع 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 كثير، هذا بص قصتين، قص موديلين مع بعضهم، مو مثلك قصة قصة، قصتين موديلين مع بعضهم. خليني احكي معه، خليني احكي معه. الو خويي، حكيت لك مع المعلم، يلا تعال تعال، يلا جاي، يلا يلا bye bye. ليكو جاي خويي. السلام عليكم خوي، كيفك؟ ها هذا هو، اجا خويي، خويي تفضل، يلا بلش شغل، يلا بلش شغل، بلش بلش يلا شغل. لا خيي اذا هيك انا بطلت معك. وين العداد؟ ايوه السلام عليكم. شفت معلم، شفت معلم، هذا اللي حكيت لك عنه، هذا خويي، خويي هلا بيوصل لك، خلص الشغل كله. والله شي فاخر على الاخر يا معلم. شفت شفت معلم، هذا خويي، خويي منيح، قلع نقلع نقلع، هذا كذا. وين المقص؟ برافو برافو، الك زودة. هذا معاشه كمان قليل، انا بحكي لك معه. خلص الك زودة. يلا خويي بلش شغل.